النهارده جاي اكلمكم عن my experience as a marketer و start content creator. تخيلوا انكم واقفين على حافة غابة وقدامكم مفيش غير مسارات مش باين نهايتها. معاكم خريطة بس مش كاملة وفيها تفاصيل كتير قوي مش واضحة. ودلوقتي انتم محطين في وضع انكم لازم تختاروا، يا اما تفضلوا واقفين مكانكم او تاخدوا step into the unknown. النهارده جاي اكلمكم عن اخد الخطوة دي، عن الشجاعة المتطلبة عشان نبدأ من غير ما يكون معانا خريطة واضحة، وعن embracing ال uncertainty واكتشاف ان الطريق اللي بنكون بندور عليه بيبان بس بعد ما بنبدأ. دايما سمعنا كلمة رحلة نجاحات طويلة كلها بدأت بخطوة، وعارفين ان هم مش بيكذبوا، بس تصديق الموضوع بيكون صعب واحنا لسه واقفين على خط البداية overwhelmed بالاحتمالات الممكنة. خلينا اشارك معاكم مثال. من 2-3 كإنسان لسه بدأ القراءة الحرة جات لي فكرة ليه ما اكتبش كتابي أنا. كان عندي شغف أكتب كتاب بس كنت intimidated بفكرة إني أبدأ كتاب. كان عندي رؤية أنا عايزة الكتاب يكون إيه نوعا ما، بس طريق ما كانش واضح. في يوم قررت إنه مهما حصل هكتب من 80 ل 100 كلمة كل يوم. الكاركترز والأوتلاين ما كانوش موجودين بس أنا بدأت، وفعلا واحدة واحدة أفكار جديدة ظهرت والشخصيات اتطورت وبقى عندي اوتلاين. وبالشكل ده الانسرتينتي اللي كانت موجودة في الأول بدأت تتلاشى ويملى مكانها وضوح ودايركشن محدد. أغلبنا بنكون متخيلين إن ناقصنا موتيفيشن، وده مش صح. الحقيقة هي إن إحنا دماغنا مصممة عشان تخلينا في أمان، بس عشان يكون في أي نوع من أنواع التغيير زي إن إحنا نجري ورا أحلامنا أو ناخد خطوة في حاجة جديدة، كل ده صعب وفي احتمالية فشل، which means بالنسبة للدماغ risks و uncertainty. كلنا عندنا عادة common، عادة التردد. انت قاعد في فصل مثلا وعندك فكرة، بس بدل ما تقولها على طول بتقف وتتردد. في الفيمتو ثانية دي التردد بيبعت ستريس سيجنال للدماغ، فالدماغ يبدأ يشتغل. ايه ده؟ هو مش بيتردد، هو بيعمل حاجة عادية بس اتردد في دي، يبقى أكيد في حاجة غلط. وبالشكل ده الدماغ يبدأ يشتغل على أساس إنه يبعدك عن الحاجة اللي موتراك دي بأي طريقة ممكنة. مش قادرين تخيلوها قوي؟ خلينا ناخدها in depth شوية. زي ما كنا بنقول لما التردد بيكون عادة بيبعت ستريس سيجنال للدماغ. مين بيستلم السيجنال دي؟ الأميجدالا، والأميجدالا هي المسؤولة عن المشاعر والخوف. يعني خلينا نتخيلها كأنها البيربل جاي من inside out. وزي ما شفنا لما بيكون خايف أو متوتر اللي بيحصل بيفريك اوت. دلوقتي بقى تخيلوا البيربل جاي ده خايف وراح يكلم الهايبوثالاموس فتتفزع هي كمان، تبدا تاخد ريسبونس على السيجنال اللي وصلت لها، فتكلم الادرينال جلاند وتخليها تبدا تفرز كورتيزول وادرينالين. بسبب الارتفاع اللي حصل في نسبه الهرمونز جوه الجسم، البريفرونتال كورتكس الفص الامامي من الدماغ المسؤول عن الانالايزنج والديسيجن ميكنج يبدا يشتغل بضمير اكتر ويلاحظ التفاصيل اللي ملهاش لازمه، يعني overthinking. وخلينا افكركم ان مفيش حد بيطمن البيربل جاي اللي هناك ده، فايه اللي يحصل تاني؟ يتفزع اكتر. والسايكل دي تكمل بقى، البيربل جاي عمال يزعق فالهايبوثالاموس تتفزع فهرمونز وبعد كده overthinking لحد ما تبعد وتبطل تفكر انك تاخد خطوه في ايا يكن اللي كان موترك ده. كلنا عارفين ان في اكتر نقدر نعمله ونقدر نحققه، بس بنقف عند ازاي نوصل للباور اللي جوانا، وازاي نقفل الجاب بين انا فين واللي عايزه اوصل له فين، ازاي احل المشاكل دي. لان لوجيكلي لو الموضوع مجرد تيبس وستبس فانت literally one جوجل سيرش away من انك تعرفه، بس الفكره نخرج من دماغنا ونبدا ناخد اكشن ازاي. وهنا تيجي ال5 second rule بتاعت ميل روبنز، وسيمبلي هي عباره عن counting backwards من 5 ل 1 followed by ان احنا ناخد اكشن على طول. والتريك هي ان باي كاونتنج باكوردز بنوقف دماغنا من الشكوك والسلف داوت اللي بيكون بالميموري عشان بنشفت الفوكس بتاعه لحاجه تانية. زي بالظبط لما الصفحه تكون عماله تحمل فنوقفها ثانيه ونحملها تاني فتطلع لنا النتيجه على طول. نفس الكلام حصل معايا وانا بقدم على تيدكس. كان قدامي فورم التقديم وعندي الفكره، بس دماغي بدا طب افرض الفكره ما عجبتهمش، ممكن يكون حد تاني قدمها اصلا. 5 4
3 2 1 fill الفورم. وفعلا مليتها وسلمتها في 15 دقيقة واتقبلت. قبل ما اطلع هنا قدامكم برضو هتوتر، في ناس كتير قوي. 5 4 3 2 1 هطلع وهعمل حلو، وطلعت واديني قدامكم اهو. حاجة في طبيعتنا كبشر هي ان احنا بنخاف من الفشل والأنون، والبدايات دايما بتكون مليانة uncertainty. بس خليني اقول لكم على حاجة، وهو ان the best way to navigate through uncertainty is to embrace it. لما بدأت شغلي كcontent creator ما كانش عندي خطة واضحة. كنت بدخل في البروجكت اللي تشد انتباهي وبمشي ورا الجات فيلينج بتاعي وبتعلم من خبرتي انا. كل قرار خدني الاوبورتيونيتيز وانسايتس جديده. ما كانش ستريت باث، بس كان ماي باث متشكل بالقرارات اللي انا اخدتها والاكشنز اللي انا عملتها. وخلينا برضه ناخد مثال من السليبرتيز وهو ستيف هارفي. كان دايما حلمه من هو صغير ان هو يكون كوميديان، بس كان عنده ستاتر مما كان بيخليه صعب بالنسبه له يعبر عن نفسه قدام الناس، وادى لسلف داوتس كتيره قوي خليته يركن حلمه على جنب. بس في يوم قرر ليه ما يديش حلمه فرصه بجد، واخد ستيب. الستيب بالنسبه لستيف هارفي كانت ان هو يروح كوميدي كلوب ويسجل ان هو يطلع فيه الاسبوع اللي بعده. وبعد ما راح وسجل لقى الاناونسر مره واحده طلع وقام قال الكوميديان اللي كان معانا النهارده اعتذر، فلكده هنكمل النهارده مع كوميديان من ليست الاسبوع الجاي، ستيف هارفي. ستيف هارفي اتصدم لانه ما كانش مجهز حاجه، بس اللحظه قرر ان هو يركن كل الشكوك والسلف داوت اللي جواه على جنب ويطلع ويعمل احسن حاجه عنده. وفعلا طلع على المسرح وقدم الشو بتاعه، وبنكته ورا التانيه الناس ضحكت لدرجه ان هو كسب الاماتيور نايت اوورد بتاعت الليله دي. ومن بعد اليوم ده قرر ان هو يثق في نفسه اكتر وياخد ستيبس اكبر، وفعلا من كوميدي كلوبس ان هو يقدم افتتاحيه شو، ان هو بعد كده يطلب في عروض صغيره وبعدين كبيره، لحد ما وصل ان هو يطلب منه يطلع على التلفزيون بالاسم. وكونتراستنج لكون البدايات مخيفه زي ما كنا بنقول، الا ان من جمال البدايات هو الاكتشافات الغير متوقعه اللي بتؤدي ليها. حقيقه ان الطريق اللي بدأناه في الاول مش هو اللي هنكمل عليه للاخر، وحقيقه ان كل طريق هيعلمنا حاجه. هتسالوني طيب وده معناه ايه لينا؟ فاكرين الغابه اللي كانت موجوده في الاول؟ عايزاكم لما تحطوا في موقف زي ده تاني تبطلوا تترددوا. ما تستنوش البيرفكت تايم زي الستيكرز اللي استوها في درج المكتب وانتوا صغيرين مستنيين تستخدموا احلى ستيكر في احلى بروجكت. كل بروجكت ليه حلاوته وليه القيمه بتاعته. ما تركنوش احلامكم على جنب عشان مستنيين حلم اكبر او فرصه احسن. خدوا الخطوه حتى لو كانت صغيره، وابدأوا مغامرتكم وانتوا عارفين ان الطريق بيبان طول ما انتم مكملين قدام، وان المفتاح تو انجوي كل ده هو انكم تكونوا open للجيرني واكسبتنج لوات ايفر هيقابلكم فيها. لانه you're literally one hesitation away, one countdown away, one step away. شكرا.